عسلامتكم. فما متابعة طلبت مني باش نوريها كيفاش نمشيو من باب بحر لباب عليوة. احنا توا في باب بحر. ثنية اللي باش نوريها لكم هي بالكرهبة، واذا انت على ساقيك تنجم ترجعها على ساقيك، خاطر انا ما نجمش نرجعها بالكرهبة. هذه نهج الجزيرة، هاكم باب بحر نمشيو على نهج الجزيرة، هذا كله نهج الجزيرة. البطحة هذه اللي على اليمين هي تتسمى مدق الحلفة ولا الخربة، ومن غادي فما تقاطع بين ال commission ونهج سيدي بومنديل. احنا باش نقعدوا ديما في نهج الجزيرة. اخر نهج جزيرة على اليسار هذاك يزنا نهج الجزائر، احنا باش ندورو على اليمين، هذيا بطحة باب الجزيرة طول باش يهزنا الباب جديد. احنا باش ندورو مع الجامع هذا، هذايا نهج سيدي البشير باش نكملو طول. كما قلت لكم هذيا دورة بالكرهبة، انت تحب تجي على ساقيك تنجم تتبع نفس الثنية. هذا نهج سيدي البشير، على يميننا نجمو ندخلو الباب الفلة. على يسارنا ذاك شارع المحطة، نكملو طول هذايا قنطرة باب عليوة، هاكا مقابلنا في الهرب هذاك سيدي بالحسن والزلاز. على يمين هذيك المستشفى العسكري، وغادي محطة باب عليوة للكيران. أنا ديما قلت لكم راني بالكرهبة. على يميننا هنا هذيا محطة باب عليوة متاع الواجات. سهلة الحكاية. توا هانا باش نرجعو زادا بالكرهبة. نقولوا لي احنا هبطنا من باب عليوة محطة الواجات، نرجعوا في نهج سيدي البشير، هذا كله نهج سيدي البشير، نمشيو طول. هاوكا جامع الجنايز، وهذايا بطحة باب الجزيرة. كي توصل للبطحة هذيا دور على اليمين، أو كتلقى مقابلك هذاك نهج سيدي بومنديل يهبطك زاد الباب بحر، وتلقى نهج الجزيرة هاكا على اليمين وين البلاصة الأبيض هذاك نهج الجزيرة، ترجع فيه طول طول تلقى روحك باب بحر. إن شاء الله المعلومة تكون وصلت.